السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خوتي كما عودناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا la chambre الفانوس plus خوتي دخلت بقوة المحل أثاث ثقة خوتي اللي كنتو تستناو فيها. خوتنا le lit تاعها خدمنا لكم بالشورى كما راكم تلاحظوا في الصورة خوتنا، يعني تحفة ما شاء الله خوتي. خوتنا اضربوا لمحة ف la chambre الفانوس اللي راكم تعرفوها عند محل أثاث ثقة خوتي، دوك نوصفوها لكم. بعد ما ضربتوا فيها المحا خاوتنا، ان شاء الله تكون عجبتكم كما عجبتنا حنا خاوتنا. نروحوا نوصفوكم l'armoire تاعها خاوتي. la chambre فانوس راهي معروفة في محل اثاث ثقة خوتي، فيها 3 portes منزلقه كما راكم تلاحظوا، عندكم فيها 2 tiroirs تحتها خاوتنا، يعني تحفة ما شاء الله. عندكم فيها 3 spots يشعلوا في ال bleu خاوتي الفوق كما راكم تشوفوا خاوتنا. نروحوا لل design تاعها داخل خاوتنا في البيبان كما راكم تشوفوها، جاي على شكل تدريجي خاوتي كما راكم تلاحظوا. الزجاج تاعها في البرونز ب l'incisure خاوتي كما راكم تشوفوا، درنا لكم ال motif هذا تحفة ما شاء الله خاوتنا. نزيدوا ال milieu تاعها خاوتي، ال milieu تاعها درنا لكم des motifs تاعها بزاف شباب خاوتنا في البرونز تحفة ما شاء الله خوتي. وعلى اليمين كيف كيف، كاين على اليسار كاين على اليمين خاوتنا. الصبيغه تاعها toujours في ال blanc خاوتنا، l'encadrement تاعها كامل en bois rouge، finition تاعها خاوتنا ما نحكيلكمش تحفة ما شاء الله و très très bien fini خاوتي. شابو تاعها ثاني finition ما نحكيلكمش خاوتنا. عندكم فيها des tiroirs تحتها خاوتي تحفة ما شاء الله، يعني très très bien fini خوتي. عندكم فيها les LED لتحت خاوتنا يشعل في ال bleu باش يجي متناسق مع l'armoire les tables coiffeuse خوتنا. بعد ما شفتوا الشكل الخارجي تاعها ان شاء الله يكون عجبكم، راح ندخلوا لداخل خوتنا. بسم الله. عندكم فيها quatre étagères finition في ال blanc خوتنا، حاب يقول 5 دفات. نروحوا لل milieu تاعها خوتنا. ال milieu تاعها خوتنا في étagère كبيرة خوتنا، عندكم في لاطنا من الداخل خوتي كيما راكم تشوفوا. الراية تاعها خوتنا تركيه كيما راكم تلاحظوا، ما فيهاش تقربيع، يعني تحفة ما شاء الله خوتي. وعلى اليمين خوتنا quatre étagères، واش كاين 5 دفات خوتي، واش كاين على اليسار كاين على اليمين، plus les deux tiroirs اللي قلت لكم عليهم خوتي. نروحوا coiffeuse تاعها خوتي، coiffeuse تاعها تحفة ما شاء الله خوتنا، خدمنا لكم بال format تحفة ما شاء الله. درنا لكم un caisson هنا خوتي فيه tiroir تحفة ما شاء الله خوتنا. درنا لكم les LED خوتي مول المراية كيما راكم تشوفوا في ال bleu تحفة ما شاء الله، design تاعها بزاف شباب خوتي. درنا لكم 3 tiroirs خوتنا و 3 visages خوتي، الجهة هذه والجهة هذه والجهة هذه خوتنا، يعني كيما تحطها كيما تطاليها تجيك. هذا الشكل الخارجي تاعها خوتنا. نروحوا لداخل. بسم الله خوتنا، اسمحوا لي. عندكم فيها 3 tiroirs خوتنا، les coulisses غامقين لداخل ما شاء الله، les coulisses importation خوتي، فيها 3 tiroirs خوتنا. نروحوا le lit تاعها اللي خرج بزاف شباب خوتنا تحفة ما شاء الله خوتنا. درنا لكم فيه يعني الشورى هذه خوتنا اللي خرجت فيها حليب السلطان، يعني تحفة ما شاء الله خوتنا، très très bien fini خوتي كيما راكم تشوفوا فيه. درنا لكم le grand dossier تاعها خوتنا على شكل dos d'âne خوتنا كيما راكم تلاحظوا، يعني تحفة ما شاء الله خوتنا. ال design تاعها بزاف شباب. درنا لكم التاج هذاك باش يجي متناسق مع l'armoire، يجي متناسق مع les tables مع coiffeuse تحفة ما شاء الله خوتنا. زدنا لكم خوتي الفوقه كيما راكم تلاحظوا، تفضلوا معنا خوتي. زدنا لكم فوقه ب capitonné خوتنا، finition تاعو من داخل خوتي كيما راكم تلاحظوا. درنا لكم شورى تاعو على شكل جيد خوتنا، التصميم جد ذكي خوتي. هاد le lit كيما راكم تشوفوا petit dossier تاعها خوتنا من تحت تحفة ما شاء الله خوتنا. درنا لكم ال motif هذا باش يجي متناسق directement مع coiffeuse خوتي كيما راكم تشوفوا تحفة ما شاء الله، يجي على شكل واحد خوتنا. نروحوا الجهة هذه خوتنا، تفضلوا معنا. finition تاعو ما نحكيلكمش خوتي كيما راكم تشوفوا، ال capitonné تاعو كاع imperméable خوتنا. زدنا لكم ثاني الفوقه تاعو capitonnage تاعو كاع في ال imperméable خوتنا تحفة ما شاء الله خوتي كيما راكم تشوفوا. la tringle تاعو تحفة. درنا لكم هاي الخوتي صدقوني غير ما شاء الله خوتي كيما راكم تشوفوا تحفة ما شاء الله. le lit داخل فيه 1.60 sur 1.90 خوتنا كيما رانا خوتي. le lit تاعها ان شاء الله يكون عجبكم. كيما عجبنا حنايا خاوتي. نروحوا la table de nuit تاعها. la table de nuit تاعها خاوتنا الشكل الخارجي تاعها بزاف شباب، تحفة ما شاء الله خاوتنا. خدمنا لكم بال faux marbre كيما راكم تلاحظوا، تحفة ما شاء الله خاوتي. درنا لكم les LED في المراية خاوتنا. نزيدوا لداخل خاوتي، بسم الله، شوية ضيق سمحوا لنا. لداخل خاوتنا ترفد ما شاء الله و très très bien fini خاوتنا. عند اثاث ثقاكم راح تلقاو صحة و finition خاوتي ان شاء الله باذن الله خاوتنا. la chambre الفينيس plus ان شاء الله تكون عجبتكم خاوتي، كيما راكم تشوفوا فيها يعني تحفة ما شاء الله و très très bien fini. ونتمنى الجميع جزائري في la chambre ديالو خاوتنا. ما عليكم غير les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا. السعر تاع la chambre 19 مليون و800، النقل والتركيب 58 ولاية خاوتنا، النقل والتركيب 58 ولاية خاوتي. وال pack des 30 خاوتنا، ال pack des 30 اللي هو matelas des 30، sommier، coffret، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند، 3 ملايين و500 زيادة على ال prix تاع la chambre خاوتي. ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، وشكرا على المتابعة خاوتنا، ونخليكم الراحة ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، سلام.